هي نتا كمان وكمان نتا. اوبا، اخيرا وصلت مكان بيت الفلافيلوس الغبي. انا بقى لازم احدف عليه وبوظ له بيته. ليه كده يا صاحبي؟ كده برضه ترمي على بيتي؟ اصل انت كده كده غبي وانا مش بحبك، عشان كده برمي على بيتك. لا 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 لا، انا كده كده مش غبي، ربنا يسامحك. اما اتمشى شويه، رب ارنبه ما يشوفنيش، اما الحق امشي من قدام بيته. اه ياني، وانت كل شوية هتقابلني يا ارانيبو، اصل انت غبي قوي وانا لازم اعاقبك بقى. خد خد، اي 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 اي. في الغبي قوي قوي وتخين. لا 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 لا. هوبا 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 كمان. اي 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 يا رجلي. اه اه بيدي العالية. يا ترى بيعيط ليه الارنب ده؟ يا رجلي اكيد بيعمل فيا مقلب تاني. انا مش هكلمه، شكل الموضوع بجد ولا ايه؟ مالك يا ارنب؟ انا تعبان، في شوكة دخلت في رجلي، مش عارف اعمل ايه، بتوجعني. استنى بس احاول اطلعها لك كده بايدي. للاسف انا ايدي تخينة قوي وصوابعي صغيرة، مش عارف اطلع لك الشوكة. استنى ما ادور لك على حل. يا رجلي حد ينقذني، الفيل الغبي ده ينقذني. الحمد لله في عصفورة هناك اهي. الحقيني الحقيني صديقي في ورطة، تعالي ممكن تطلعي له الشوكة بمنقارك. حاضر حاضر، انا جاية معاك بسرعة. صديقك فين اهو؟ يلا بينا اهو، قدام هناك اهو. متخافش يا ارنوب، احنا جينا اهو، ما تخافش. انا جيت عشان اساعدك وهطلع لك الشوكة بمنقاري. شكرا شكرا ليكم بجد، انا مش عارف اقولك ايه. شكرا قوي قوي يا فلافيلو انك عرفت تساعدني، انا اسف ان كنت بقول عليك غبي. لا يهمك يا ارانيبو، احنا دلوقتي صحاب، وبطل بقى تعمل الشقاوة اللي كنت بتعملها فيا دي. انا اسف بس انا دلوقتي مامتي هتزعل مني عشان اتأخرت، مش عارف اروح لها ازاي عند البحيرة ورجلي لسه بتوجعني. انا ممكن اساعدك وهخليك تركب عليا واوصلك لحد هناك. بجد انت احسن فيل شفته في حياتي، يلا بينا. شكرا يا حمامة، باي. انت اتأخرت كده ليه يا ارنو؟ انا اسف يا ماما، اصل انا ركبت في شوكة دخلت في رجلي، وانا لفيلو الطيب هو اللي ساعدني، وهو شاطر وانا بحبه، بقينا دلوقتي اصحاب. صح يا فلفيلو؟ صح يا ارانيبو، من دلوقتي احنا هنلعب مع بعض كل يوم. شكرا يا فلفيلو.